أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله خلق الإنسان علمه البيان.
والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام والسماء
الله أكبر. بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.